تفو يا الخامج، بزاف خسارة فيك يا طحان يا رخيص. Salut. Après le succès incroyable de ma vidéo dans laquelle Jack le Fou, Meho et leurs compagnons débatteurs affrontent Abu Ahmed, un musulman salafiste un peu vénère qui a fini par les menacer de mort avec une arme de guerre, j'ai promis de traduire la suite du live. En attendant de finaliser cet exercice qui risque d'être assez long, je vais vous proposer quelques traductions de vidéos plus courtes. J'ai l'impression qu'il y a un grand besoin de traduction des vidéos en arabe et je m'engage à y répondre autant que possible. Je vais également essayer de trouver du temps pour continuer à créer mes propres vidéos et les témoignages d'apostats. Donc si vous souhaitez vous aussi apporter votre aide pour les traductions, n'hésitez pas à me contacter. Nous devons tous nous unir pour dénoncer et débanaliser les discours haineux et les tentatives d'intimidation qui se multiplient contre celles et ceux qui critiquent l'islam. En effet, il y a quelques jours, Jack le Fou m'a suggéré de traduire un échange ultra violent où une personne menace encore une fois de mort Mihou à visage découvert. Contrairement à Abu Ahmed, cette personne habite en France. Il faut savoir que je l'ai traduite et publiée sur TikTok dans la foulée, mais elle a été fortement signalée pour finalement être supprimée. J'ai donc pris la décision de la publier sur YouTube en rajoutant une partie bonus. Je tiens à saluer le courage et la sérénité dont a fait preuve Mihou tout au long de cet échange, ainsi que les répliques très bien placées de Minamor. N'hésitez pas à liker, commenter et partager cette vidéo. L'algorithme YouTube est contre ce genre de contenu. Défendre l'islam de cette manière est abject et ne prouve en rien que c'est une religion de paix et d'amour. Bon visionnage et attention à vos oreilles. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا ميهوب، نحي drapeau تاع الجزائر صاحبي، parce que ما تقدر لا انت لا واحد اخر يخرجنا من الاسلام ولا الالحاد. ال live تاعك شغل راك حاب تلحق به message باللي حنا كاع نولوا ملحدين هكا، اللي دير الاسلام ماشي صح. لا لا هكذا. انت مسلم ولا ملحد؟ ما تحوش عليا، انا normalement ما يجوزليش نجادل الانسان كيما انت كاع. علاه وين هذه وين موجودة؟ ما يجوزليش انا مانيش عالم، بصح ما يجوزليش ننتقد انسان ملحد كيما انت. وين هذه؟ وين ما كانش مقنع، راك تكذب على الله والرسول. معليش راني نكذب l'essentiel. دير في بالك باللي ال live تاعك ما عنده حتى معنى. الرسول قال لك من كذب علي فليتبوأ مقعده من النار. لا هذيك هي، معليش تدير دوكا واش حبيت صاحبي. l'essentiel دير في بالك باللي حنا مسلمين والجزائر ما تقدر لها لا انت لا الاخر، وانت لا تمثل الجزائريين. ونحي drapeau كل يوم يخرجوا المئات من الاسلام. نحي drapeau. لا انا الحمد لله يا ربي، انا المئات يخرجوا ولا يدخلوا، هذيك même كاين ثاني المئات راهم يدخلوا الاسلام، ولا انت شفت غير الناس لا يتخرج؟ ايوا هذه انا شفت غير الناس لم يخرجوا، وانت شفت لم يدخلوا؟ انا شفت لهم يدخلوا خويا. روح دور في الجوامع، روح شوف تفهم. انا ما ندورش في الجوامع. انت يا مسلم دوك نشوفوا لك كلامك صحيح ولا كلامي صحيح. انت مسلم؟ انا مسلم ولا يجوز لي ان اجادلك لانك انسان ملحد. لو كان كنت chrétien ولا n'importe quelle ديانة عندك نقدر نجادلك. بما انك انت انسان ملحد لا يجوز لي ان اناقشك. السلام عليكم وتهلا في روحك. نعم غادي نقول لك حبيبي. وين تسكن ميهوب؟ وين تسكن؟ انا في غليزان. راك دوك انت راك دوك في الجزائر؟ bien sûr راني ندير لك live. اتحداك لو انك في الجزائر، اتحداك. دوك نروح نفتح الاخرى ونقول لك. قل لي اتحداك، انت ملحد وراك في الجزائر، اتحداك لانك دير لي كاميرا في الجزائر، دوك نشري بيه ونهبط خلاص، انا نولي ملحد. دير لي كاميرا في الجزائر. معليش انا ماشي ملحد. premièrement كنت الاولى كذبت على الله، كذبت على الرسول، زدت اخرج برا وكاميري لي برا باللي راك في غزيزان، ندخل نولي ملحد. غزيزان افتح لي الكاميرا تاعك انت، وري لي وراك ساكن. يلا انا نوري لك وين راني ساكن. انا انسان ساكن في فرنسا ونجي لك وين حبيت ونتلاقى بخويا وين حبيت ونمشي. حل الكاميرا تاعك وقول لي. نحل الكاميرا انا bien sûr نحل الكاميرا. صح لا بشرط واحد، انا قدام عندك 625 بنادم. حل الكاميرا، انا نحل الكاميرا بشرط واحد، انا نحل الكاميرا بشرط واحد. بشرط واحد، انا قدام 700 انسان، 600. الكاميرا ما كاش شرط. تحل الكاميرا ولا انت ولد صغير خواف ما تحلش الكاميرا؟ لا انا نحل الكاميرا يا ودي. كيفاش نخاف من انسان كيما انت؟ كاين كاميرا راك تشوف فيا؟ راني نشوف. هاني يعني هاني شوف فيا وشوف عليا مليح. ولا انت انسان راجل وتقول انا انسان راجل وكذا ومنا، يا خويا نتلاقى وين حبيت. انا راني في فرنسا. واش دير لي كنتلاقى؟ نتلاقاو ونقصروا، parce que انت انسان لا تمثل الجزائريين. لا بصح تقصر، نقدروا نقصروا. انا واش دير لي كنت تلاقى معايا؟ يا وانت لا تمثل الجزائريين. معليش. وانت شخص ضعيف، ولا راك حاب انت انسان زعما شغل حتدخل تما شغل تدخل في عقول هادو الدراري صغار يتبعوك وكذا، هذه ما كانش من هذه، نحيها من راسك. parce que حنا الحمد لله يا ربي حنا جزائريين ونامنوا بالله عز وجل واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. وحنا عايشين في اوروبا وما خلعوناش هذوما الصهيونيين وكذا ومنا، وقعدنا شادين في ديننا ونقعدوا شادين في ديننا الى يوم الدين ان شاء الله. معليش نقدر نهضر دروك شوية. الا انت ماشي فرشه، واش دير لي كي نتلاقاو؟ يا خويا نتلاقاو هاك، الا انت راجل قول ها يا صح، قول لنا l'adresse، انا نقول لك 33 square de Picardie. ها نفتح لك. واش دير لي؟ انا حي هواري بومدين القرابة غليزان. يا ودي والله ما تسعى، والله نتحداك الا انت راجل دور كاميرا ورينا بلاك في غليزان. معليش دور كاميرا كي تلاقى معايا واش دير؟ واش دير؟ دور كاميرا. واش دير خويا كي نتلاقى معايا واش دير؟ نقول عليك انا كنت نتلاقى بك كلب كيما انت، خامج كيما انت، فايح كيما انت، راك تنشر في الدعاره وتنشر في الالحاد في الجزائر. عيب عليك، عيب عليك، والله ما تحشم، والله ما فيك خصلة تاع رجال، والله ما فيك خصلة تاع رجال. ونتحداك انت انسان هكا تجي تقابلني ونتلاقى بك، راني قدام 700 انسان. دوك كيما راني دوك نوض طوموبيلتي ونجي لعندك. وين تكون في اوروبا؟ ها يكونك راجل بصح نديرو live، نديرو live، كونك راجل. انا قلت لي انت نتحداك تحل كاميرا، راني حليت لك كاميرا، تشوف فيا. واش دير؟ واش دير؟ هايا نتحداك. قول لي واش دير؟ واش دير؟ نتحداك، ما نقولكش واش ندير، هاني قلت لك مقبل. قول لي واش دير؟ هاني قلت لك نوريك بلي انت انسان ضعيف كيما انا ما تقدرلوش، تراك تتحدى في الله عز وجل، تراك تبلى في ربي، بصح انسان ضعيف كيما انا ما تقدرليش. واش دير؟ واش دير؟ هاني قلت لك نوري لك بلي انت انسان هكا ضعيف خلقه ربي ما تقدرلوش، بلا ما تلحق تدنا ربي. معليش انا راني في النرويج، راهي مكتوبة l'adresse تاعي والتليفون تاعي. يا خويا معليش ابعثهم لي في ال privé، الله يرحم. كاين شرط، كاين شرط، كاين 750 انسان نديروا live كي نتلاقى به. معليش غير بشوية، غير بشوية، غلقت شوية فمك شوية باش نهضر. قلت لي دروك راني في النرويج، يعني راه مكتوبة l'adresse تاعي وكلش، تجي دروك ولا وقتاش تجي؟ يا خويا النرويج يلزم لي طيارة حبيبي، ما نقدرش نجي في طونوبيل. ما تقدرش، قلت لي في اوروبا دروك. لا ما نقدرش نجي في طونوبيل تما يوم هكا اليوم، ما نقدرش نجي لك في طونوبيل، ما نقدرش. انا كون قلت لي في باري ولا راك هنا ولا في فرنسا ولا في الالمان ولا في la Belgique ولا في la Suisse نجي لك، اسبانيا طاليان نجي لك. غير بشوية جلال، دوك نحي لك ال slip كيما نحيتو الالاف. لا ما تنحيليش slip، نقوشه كيما انت، انا ما نحوليش slip، انا نتلاقى بك نبول عليك، نبول لك في وجهك. معليش خامج ديال الفايح اللي ما عندكش ذره ايمان في قلبك، وانت انسان خامج وما تقدر لا بحالك، لا الناس اللي بغيرك، لا الناس اللي كيما انت، لا الفايحه الكلبة هذيك العاهره اللي طلع معاها، تقدروا تدخلوا هاد الشباب، هاد الشباب مساكن شغل راكم تدخلوا لهم في واحد الفكر. اقسم بالله العلي العظيم الايام بيننا يا رخيص يا الكلب، انت ما تشوى انا طيح لك بوجهي، انا هايلك، انني في فرنسا، انا قلت لك نجي لك. انت ما تقدرش تجي لي. نعاود نسقسيك، نحي drapeau تاع الجزائر. هل النرويج اوروبا ولا ماشي اوروبا؟ لا اوروبا la Norvège. نعم أوروبا. انت قلت، انت حلفت. هاني قلت لك بصح la Norvège انا ما نقدرش ندي طوموبيل، اقسم بالله غير نجي لك، بصح نتحداك انا قدام. الا ما حبيتش نغلق لك انا المايك كيما حبيت، انا مانيش حاب نغلق لك المايك، لا خاطر عندي كاين واحد الحاجة هنا مقدسة احسن من الله نتاعك والرسول، يسموها حرية التعبير. مانيش حاب ندير لك كي ولد صغير نغلق لك المايك. انت يا حلفت، اسحب الحلف، قلت لي اقسم بالله دروك لو كان تعطيني l'adresse غادي نجي عندك في اوروبا. نجي لك انا غدوه، ندي طيارة نجي لك غدوه، ماشي دوك غدوه. كون قلت لي راني هنا في باري في الطاليان دوك نضوض نجي لك. بصح كاينه حاجة نجي لك دير live هكا كيما راك live. انا كل يوم ندير live باش لا دير live كيما راك دير live. واش دير جلال؟ انا راني في فرنسا. اسكتي ما تهضريش معايا، انت ما تهضريش كاع. انا لا اجادل النساء، انت مراة قعدي مراة اختي، ما تدخليش كاع روحك. انا راني في فرنسا والاسلام ديالك وربك ما تدخليش كاع روحك. انا مانيش على الاسلام، هو ملحد شي شخصي الله يسهل عليه، علاه راه داير محتوى كيما هذا وداير drapeau تاع الجزائر. ويهضر على الاسلام وعلى الالحاد، وشنو هو le but تاعو؟ الاعلام هذاك وشنو؟ propriété privée ديالك؟ لا، حنا مسلمين نجمه، ولا حنا مسلمين، حنا 99% الجزائريين مسلمين، ما تسيوش تشوهوا لنا صورتنا. على الناس كامل. وكي تتلاقى بميهوب، واش دير له؟ ياك لا المجادله. نبول عليه ونوري له بلي انا انسان ضعيف، عبد ما يقدرليش، وراه يدنا ربي سبحانه. اه oui. سمعي بهذيك مول الفول، سمعي. Par quelle manière؟ وشنو هي la façon؟ وشنو هي la façon اللي تبين له بها باللي ما قدرش العبد الضعيف؟ وشنو هي؟ نبين له انا بالقوه، نبين له كيما يحب، بالقوه. نبين له بلي انا انسان قوي كيما يحب، عندي ايمان، انا عندي الايمان في قلبي، نضربوا بقوة الايمان. معليش، مورا التليفون وحل مورا التليفون وتخبى. يا خويا معليش، انا 33 soirs depuis 87100 ليموج، لا انت راجل. معليش، فريناها الاولى. انا غلقت لك المايك، غير صبر شويه، انا غلقت لك المايك بشوية باش نهضر شويه، parce que انا عطيتك 7 دقائق وانت تهضر، خليني نهضر. ثبتنا باللي انت فرشه، قلت اوروبا ونجي، ما غادي تجي، ما غادي دير والو، bien sûr خواف كما العاده، انت جاهل bien sûr، متخبي وتهضر جاهل، لانك عندك دين هش ما تقدر دير به والو. هذا الدين تاعك هذا، الدين تاعك هذا هش ما تقدرش تدافع عليه، لخاطر لو كان جا الدين تاعك صح، لو كان جا الدين تاعك صح ما تاكلوكش كيما هكا. وانا نقول لك انا هذا الشخص اللي هنا هذا هو الاله نتاعكم اللي غادي ي remplacer الرسول وي remplacer الله. هذا هو الاله الميهوب اللي غادي ي remplacer الله نتاعكم والرسول تاعكم. لماذا؟ لانكم بكل بساطة ما عندكمش اخلاق. واش لقيتوا؟ لقيتوا التهديد، التخويف، السب. والمشكلة تظن نتايا لانك متخبي راك تمك في هذاك المكان راك دير حاجه، ولكن ما دير والو، ما تقدر دير والو. الحاجة الوحيدة اللي تقدروا تسكتونوا بها يا جلال، كاينه حاجة وحيده اللي تقدروا تسكتونوا بها، الافكار. الافكار هي الحاجة الوحيده. اذا عندك افكار نعم، ولكن ما عندكش افكار، وراح نثبتوها الان. 5 دقائق انا وانت رانا موجودين دروك في live، راهي 1000 واحد. افتح المايك تاعك ويلا قل لي لماذا انني نهضر على نحمي الاطفال؟ لماذا الله نتاعك والرسول تاعك، لماذا الله نتاعك والديانة تاعك في الاسلام تحلل البيدوفيليا واغتصاب الاطفال في 2023؟ شوف خويا العزيز، نقول لك حاجه، انا مانيش من اهل العلم، واهل العلم تاعنا احنا في الدين ما يجادلوش انسان نادم وخامس كيما انت، وخامس كيما انت. ما عندناش احنا، ما يجوزلناش نجادلك، انا مانيش عارف. تكذب. اسمح لي، انا غلقت لك المايك لانك تكذب، كل خطره تكذب نحبس لك. غادي نخليك تهدر من الصباح، انا مخليك تهدر، ما كاش مشكل. ما من الناس ما يقولوا لي كيفاش تخليه تهدر. انا غادي نقطع. اسمح لي جلال، دوكا قلت لي اهل العلم ما يجادلوكمش. عندي فيديو في اليوتيوب تاعي، يومين جا الامام تاعكم في باري، نحيت له القش تاعو، نحيت له ال slip والسروال وشعر العانه. كاين، روح شوف الفيديو تاعي، غادي تلقى العلماء نتاوعك كلهم مسلمين، علماء نتاع الدين تاعي، نحيت لهم شعر العانة وال slip. لا خاطر علاه؟ اخرها بقاو يدافعوا على البيدوفيليا في 2023. قال لك ما وحده 6 سنين. ربي هذا، ربك اللي تدافع عليه انت يحلل. اذا انت راك باغي هذا الشيء هذا وراك d'accord انه الله نتاعك يحلل انه واحد 50 سنة خنزير يغتصب طفله صغيرة 9 سنين، ما كاش مشكل. قول لي، انت انسان جاهل تدافع على حاجة ما تعرفهاش، هذه هي المصيبه. كيف تقدر تدافع على وحده جلال؟ كيف تقدر تدافع على حاجة ما تعرفهاش؟ فهمني الله يرحم بابك، انا راني نهضر على حاجة نعرفها. اسمع، نقول لك خو، اسمع، شوف، انا انت ملحد ولا n'importe، الله يسهل عليك. اسمع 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 اسمع، واش راني نقول لك. انت وشنو هو الهدف تاعك كي راك داير live هكا وتنشر في الالحاد وداير drapeau تاع الجزائر موراك؟ وشنو هو الهدف تاعك؟ تما تاك حاب ترجعنا كاع ملحدين حنا الجزائر هكا؟ OK، دوك نجاوبك. Premièrement، انا ماشي كيما انت، parce que اكتب الاسم تاعك وعطينا le nom تاعك. انا جزائري، جدودي ماتوا على الجزائر، والاباء وخوتي دافعوا على الجزائر في وقت اللي انتم الارهاب اللي عندهم هذه الافكار تاعك، اللي دافعوا على البيدوفيليا، يدافعوا على العبوديه، يدافعوا على الاخرين تاعو، اللي خوتي و la famille تاعي وجدودي ماتوا على الجزائر، هذيك الجزائر العلام هذاك تاع الثقافه. ملحدين جدودك، ملحدين. معليش. ملحدين كيما انت. دوك نجاوبك، انا سقسيتني، خليني نكمل لك الجواب. ملحدين كيما انت، répondez. دوك non، ماشي ملا ما يهمش، ما يهمش. نعم، كاين ملحدين، نعم كاين ملحدين كانوا مجاهدين وماتوا من اجل الجزائر. ولا قوة. نعم، كاين ملحدين. الا انت ما تعرفش الثورة تاعك وجاهل. نعم، كاين ملحدين جزائريين وكاين مسيحيين، كاين بزاف اللي ماتوا على الجزائر، ما كان عندهم حتى علاقة بالاسلام، ما كانتش. روح اقرا شويه، خاطر المسلمين كيفك. عبد الحميد بن باديس وجماعتهم كي نضت الثورة كانوا contre ليها، التحقوا بالثورة في 58. يا جاهل، لا ما تعرفش التاريخ تاعك روح اقرا عليها. الاخوة عبد الحميد بن باديس وجماعتهم التحقوا بالثورة في 1958. نعم، فيما يخص نعم هذاك الكتاب. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله يا ربي. ها راني متوضي وكنت نصلي وراني شاد كتاب ربي. الايام واش فيه هذا الكتاب؟ واش فيه؟ واش فيه؟ السلام عليكم، السلام عليكم. انت خامج، انا ما نجادلكش. انت خامج، اروح غدوه اخويا. انسان طحان وخامج وما فيكش ريحه الرجولة. الايام بيننا. غدوه نقرعك، نقرعك غدوه يا الخامج، بزاقي خسارة فيك. نقرعك غدوه يا الخامج، بزاقي خسارة فيك يا طحان يا رخيص. نقرعك غدوه، ماشي راجل انت. غدوه نقرعك يا الخامج، خامج. التليفون تاعو مسكين. خامج طحاني، ريحة الرجولة ما فيكش. تا خامج انت، تا خامج. شوف شوف هذا الفكر اللي راك دير فيه، هذا الفكر والله العالي العظيم ما تفلح به، وانسان ما راه يتبع فيك. وشوف اقرا les commentaires يا حيوان، اقرا les commentaires، اقرا les commentaires يا الحيوان، اقرا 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 les commentaires. الناس واش راهي تبعث لك، est-ce que راهم معاك في الراي، est-ce que راهم الفكر تاعك تقعد به في التيك توك، في المحتوى تاع التيك توك يا الخامج. على كنت في القران، على كنت في القران. انا نبزق لك في وجهك، نبزق لك في وجهك يا خامج، parce que طحان كيما انت. راني قلت لك نهار نتلاقى بك نوريك بلي انسان ضعيف كيما انا ما تقدرلوش، فهمت؟ وانت راك تتحدى في ربي. بصح الايام وبيننا حنا نصلوا وندعوا عليك، ندعي انا دوك نصلي وندعي غير عليك. جلال حبيبي نقرعك غدوه، غدوه ندير حتى الله واسمك. انا ما نزيدش نهضر معاك، انت انسان خامج واني طيحت لك ورخصتك وما عندك حتى جرأه انت تقدر تجي تقابلني في وجهي، ما عندك حتى جرأه. غدوه نقرعك ياك، غدوه نحل live. يا خويا يا خويا بعث لي في ال privé، بصح وكان نجي وما تبانش على دوك انا نشقى نشري billet وكذا، صح نبعث لك في privé نويك بلي دوك ندخل نشري billet. Mais oui c'est clair. غدوه اني قلت لك غدوه نحل. نبعث لك في ال privé ندخل دوك نشري billet وت publier بلي تلاقى بيا في la page تاعك. ماشي في ال privé، ماشي في ال privé دوك هنا في ال live، في ال live، في ال live. خامج جينا عابدين بابا. غدوه غادي نحل live، غدوه غادي نحل live وتجي عندي ياك. نبزق لك في وجهك انا يا الخامج، انت طحان، انت رخيص، انت ريحه الرجولة ما فيك. وقف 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 ورينا انت كيش داير، ربي سخطك ليك وجهك كيش داير. شوف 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 وجهك، شوف وجهك كيش داير، ربي سخطك. شوف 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 المسلمين، شوف شوف المسلمين، شوف المسلمين، الدين والطاعة، الدين والطاعة والرياضة. نطغى عليهم طحنا لي كيما انت يا الخامج يا الفايح. وين تسكن فرنسا؟ فهمت؟ نسكن في ليموج 33 square de Picardie. انا تجي لعندي هنا نتزوج بيك، نديرك مرتي، شت نديرك مرتي وندير لهم live نقول لهم هاي مرتي جديدة يا الخامج. انا hétéro، خاطيني يا طحان، خاطيني رجال يا طحان يا خامج فايح انت. شوف وجهك ربي سخطك. زعما انت بالفكرة هذا في تيك توك راك داخل زعما شغل نتايا دوك راك تنشر لنا في الالحاد في الجزائر، زعما شغل انت زعما ما على باليش انايا شغل ملحد. الله يسهل عليك، علاه هاك تجهر وخارج زعما وانا وداير drapeau تاع الجزائر باش الناس زعما تتبعك. واش الناس ايمانها قوي، الناس خماج كيما انت الاسلام ربي ناصرو، ما تقدر له لا انت لا انسان واحد اخر. كيما الاف راهم يخرجوا من الاسلام، كيما الاف راهم يدخلوا للاسلام. وإلا ما عندكش علم روح تعلم. واش دير لي غدوه؟ السلام عليكم، انا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. واش دير لي غدوه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. واش دير لي غدوه؟ انا انسان عاد باش نامن، فهمت؟ واش دير لي غدوه؟ خراي كيما انت وفايح خامج كيما انت ما يزعزعش مني شعره من ايماني. يا خامج كيما انت ما يزعزعش منا شعره. بصح كيفاش شعره واحد مسلم وعايش عند الكفار؟ كيفاش مسلم وعايش عند الكفار؟ والسلام عليكم. كيفاش عايش عند الكفار؟ تحية الاسلام والايام بيننا يا الخامج. كيفاش الايام بيننا، فهمت؟ كيفاش عايش عند الكفار؟ ما تهدرش، بلع، اسكت اسكت، ما تهدرش. ما كيكونوا الرجال يهضروا طحاحنا اللي كيما انت يسكتوا. ما تهدرش، ما تهدرش، ما تهدرش، ما تهدرش. كي يكونوا رجال يهضروا طحاحنا يسكتوا لي كيما انت. انت بهذا المحتوى ما راحش تروح بعيد وما راح دير والو. كيفاش تعيش عند الكفار؟ كيفاش عايش عند الكفار؟ هاني قلت له انا عايش عند الكفار خويا، الحمد لله يا ربي. انت على بالك انا علاش جيت l'Europe؟ انت على بالك؟ لا ما على باليش. ما على بالكش خلاص، ما لا بلع، ما تهدرش، ما تجوجيش الناس، ما تقولش عايش في بلاد الكفار ولا عايش في كذا. ما يجوزليش نعيش في بلد الكفر. نعم، ما يجوزليش. انا مسلم ما يجوزليش نروح نعيش السعودية في العراق، ما يجوزليش. حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك من يا ولي لي يا البغل، ما يجوزليش انا نعيش في l'Europe. نعم، الرسول في بلد الكفار. نعم، الرسول قال في حديث صحيح انا اتبرأ. راه يا خامج، انا قلت لك انت بهذا المحتوى تاعك ما تزعزعش فينا شعره، فهمت؟ احنا اهل السنة، احنا نامنوا بالله عز وجل اللي خلقنا، والقدوة تاعنا الرسول عليه الصلاة والسلام. وانا ما نجادلكش، انا normalement ما نطلعش كاع معاك parce que خامج كيما انت، احنا ما نطلعوش معاه المسلمين، فهمت؟ خلوك تنبح كي الكلب وحدك، تنبح كي الكلب وحدك، وانت الا راك ارواح نعطيك دراهم وما تطلعش هكا دير، انت راك تنافيكي، راك فاهم؟ انتوما دوك هذا التيك توك واحد يشطح مع اختو، زيد جيب لنا اختك مرتك ديرها لنا في ال live، normal تنافيكي، انا نبعث لك les cadeaux. جيب لنا اختك، انت ملحد ما تامش، جيب لي اختك نشوفها ولا مرتك، الله يرحم يمك، جيبهم لنا. ما عندكش تا شهامه، ما عندكش ما جيبهم لنا، انا نبعث لك les cadeaux. انتم راكم ديروا كلش على الدراهم، فهمت؟ اخويا تيك توك هذا حلبكم، طلع لكم السروال يا طحاحنا، فهمت؟ وليتو كاع ديروا سبع fond d'écran، كاع واعرين، كاع الملحدين، كاع تعرفوا الدين، كاع تعرفوا الاسلام. خامج انت، خامج. واني قلت لك الرجال اللي كيما حنا المسلمين، انت انسان ما تزعزعش منا شعره. على عايش عند الكفار وتعاير فيهم، على عايش عند الكفار تعاير. السلام عليكم. على عايش عند الكفار وتعاير فيهم. الاسلام السلام عليكم. على تعايش عند الكفار وتعاير فيهم. على عايش يا الخامج، تستغل البزاق انت، البزاق وخسارة فيك. اقسم بالله العلي العظيم يا البزاق وخسارة فيك يا الخامج. لا عايش عند الكفار. السلام عليكم. انا مانيش من اهل العلم، وكان نطيح في انسان من اهل العلم حينحي لك السروال، فهمت؟ بالكتاب والسنة. انا مانيش من اهل العلم، اللهم زدنا علما. احنا مسلمين، وطحان كيما انت ورخص كيما انت ما يزعزعش منا شعره، فهمت؟ بصح علاه تخاف، علاه تخاف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا زيد في الشوية، طحان، زيد في طحان. اسكت كي يهضروا رجال طحاحنا اللي كيما انت يسكتوا، ما يهضروش. بصح علاه تخاف؟ الوليات اللي كيما انت يسكتوا، الوليات اللي كيما انت يسكتوا ما يهضروش، فهمت؟ علاه خايف، الايام بيننا، خايف تهضر على الكفار. الايام بيننا، الدنيا صغيرة. السلام عليكم. شفع على وجهي مليح، شفع على وجهي مليح. راني نقرع في غدوه، على وجهي مليح. la CAF منهم خاف يحبسوا له la CAF، ما يقدرش يهضر على الكفار. بلع بقرة. السلام عليكم. عليك خايف تهضر على الكفار، عليك خايف تهضر. راه نمشي، راه نهضر انا على الكفار، الكفار ماهمش مديرونجينا، يديرونجيوني طحاحنا اللي كيما انت. كافر ماهوش داير live في التيك توك. روح تخدم، روح هكا على العام في التيك توك، روح اخدم، دير عفسه، ولا ما عندكش حياة، هذا هو، هذه حياتك. في فرنسا تهضر على حماس يدخلوك الحبس. ما نهضرش على حماس، انا ما عندي ما دخلني صاحبي، انا كفار ماهمش مديرونجيني، انا عايش معاهم à l'aise، انا ما عمري ما اداني كافر، كافر ماهوش طالع في ال live وينشر في الكفر كيما انت. شوفوا المسلم، شوفوا كافر راهو يخدم، الكافر راهو في الخدمة دوكا، فهمت؟ عايش بحياته. واش رايك في حيوان؟ انت ما دير والو في حياتك، انت قاعد هكا فوق كرسي، انت خامج كيما انت قاعد فوق كرسي، تجي انا توريني حماس. يا اخي طحان، يا اخي، يا اخي طحان، يا اخي رخص، يا اخي. السلام عليكم. شوفوا كان خايف، عليك خايف تهضر على حماس. خاوتنا هذا الانسان signalé bloqué، خاوتنا. السلام عليكم. تهضر عليك خايف، عليك خايف تهضر على حماس، على راك ترعد، علاه تترعد او خاف، يا خاف، عليك خايف تترعد، علاه. شوف كاع يقولوا لك خاف، parce que على بالو باللي في فرنسا ينكحوه، ما يهدرش على هاد الصوالح، هاد الصوالح يقولهم privé مع اصحابه كلش يقولهم، بصح دروك راه حل الكاميرا ما يقولش هاد الكلام هذا. استغفر الله واتوب اليه. oui les papiers وعلى بالو باللي غادي ينكحوه كلش. هذه هي الحالة الوحيدة. ان شاء الله هذا الفيديو هذا bien sûr غادي، هذا الفيديو غادي تشوفوه كاع في اليوتيوبر français نتاع الاخ الفرنسي من تماك هذاك الوقت. نتمنى واحد فيكم من الاخوة اللي راهم يترجموا باللغة الفرنسية انه يترجم واش كان يقول هذا بالتهديد بلي راني جايك، وكيفاش كان يتفل علينا وكلش، وكيسب يهضر على الكفار. ونشوفوا هذا السيد هذا كيفاش غادي يديروا الاخرى، لانه كما قال c'est grave هذو فرنسا واش راهي دايرة. وواحد فرنسي قليل وواحد عايش في فرنسا زاد في فرنسا يدير هذا الشيء هذا parce que جزائري جاهل كيما هذاك رضا اللي كان، هذاك اللي كان تعرفوا هذاك تعرف على الاثقال، هبطوه للجزائر، كان تيما ثاني يهدد في الناس وكلش، هبطوه للجزائر، كان دخلوه السجن في اسبانيا وعاودوه هبطوه. كان بزاف كيفو هكا اللي حاسبين parce que جاهل ما يعرفش، mais راح يخلصها غالي. فقط غادي نترجموا هذا الفيديو هذا ونحطوه في اليوتيوب. ميرسي. نتمناو يعني هذا هو كيف ندافع على الله وعلى الاسلام. اللهم اني اشهد ان لا اله الا انت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ربي اشرح لي صدري. هكذا كيفاش ندافعوا على البيدوفيليا، ندافعوا على الاجرام، ولكن ان عهد الله باق.